نحكيو على نهائي كان اقل من 17 سنه، باش يجمع شكون؟ باش يجمع المغرب اللي فازت على مالي بضربات الجزاء، والسنغال اللي فاز 2-1 على بوركينا فاسو. اقوى زوز منتخبات، اقوى زوز فرق في افريقيا على جميع المستويات، صغار، كبار، تكوين، اللي تحب انت، كره شاطئيه، هما اللي باش يلعبوا النهائي. الا اللي شد انتباهي البارح في الماتش المغرب والسنغال، الحارس اللي لقبوا فيه بونو جديد، اللي تصدى لثلاثة ضربات جزاء، حارس U17 بالبدن هذاك، بالطول هذاك. ما شاء الله عليه. ما شاء الله عليه، تبارك الله. حاجة اخرى، ظاهره خدمة نتاع formation كبيرة نتاع ملاعبيه، الحقيقة tactiquement قويين. محترفين، اكاديمية محمد السادس. يتصرفوا في تصرفات تاع عباد كبار. Maturité، فما تحس ال maturité بالضبط. وكل واحد معناتها نضج تكتيكي ونضج. معناتها تحس معناتها ambiance اخرى، تحس معناتها تقول تفرج في الفريق الاول نتاع المغرب. هذه خدمة نتاع les jeunes، خدمة نتاع les centres de formation، خدمة نتاع centre de formation محمد السادس. وشفت معناتها امين، الخدمة هي اللي توصل وهي اللي تجيب. خدمة تجيب بالضبط.